شباب، ذاك طلع شباب، مثل ما تشوفون. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال حسن، تعال حسن، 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 حسن. بسم الله الرحمن الرحيم. شباب، مثل ما تشوفون طلع لنا صوت ذيب، صوت واو ما اعرف شنو. بسم الله الرحمن الرحيم. حسن، اركض بالك، حسن، حسن. سلام، هلا والله بجيش الاساطير. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. ورجعنا لكم بفيديو جديد ومغامره جديدة. طبعا حبايب قلب الاساطير، مثل ما تشوفون مغامراتنا الاخيرة اللي كانت داخل المقبرة المسكونه، ومثل ما شفتوا السحر اللي لقيته. هسه راح اراوي لكم بالجنطه وراح اراويكم شنو لقينا يا شباب. لقينا لعابه، وهاي اللعابه اكيد يكون الساحر مشتغل هذا العمل ودافنه بالمقبره حتى يأذي الموتى يا شباب. وطبعا مثل ما تشوفون هسه انا داخل البستان، واليوم جيت انا وصديقي حسن ورا الكاميرا، راح نستكشف ونشوف، وان شاء الله نلقى اي اثر بسيط يدلينا على الساحر. ومثل ما تشوفون لازم نقضي على جميع مخططاته لان جاء اذى الموتى باعماله السحريه. فهسه انا وصديقي حسن راح نغامر وراح اراويكم اللعابه اللي ما شافها، خليكم معي. وطبعا يا شباب، مثل ما تشوفون حسن قرب عليها، خلي يشوفوها. مثل ما تشوفون هاي لقيناها مدفونة بالمقبره يا شباب. هو هذا الساحر اكيد يكون يعمل هاي الشغلات حتى يفعل السحر داخل المقبره، وتقوم تسمعون اصوات داخل المقبره. فالحمد لله والشكر اخذناها، بس وديتها للعراف وقال لازم تلقى صاحبها الساحر ويدمر السحر بداخلها. قال لان السحر ما يتدمر الا الشخص اللي مسوي نفسها يلغي السحر اللي مسويه. فهسه راح اظل راح احافظ عليها وراح نستكشف داخل البستان، وان شاء الله يا شباب القى السحر. ومثل ما تعرفون قلت لكم المسدس والسلاح اخذوه من عند الجيش لان كان تفتيش بمنطقتنا. وهسه راح نغامر انا صديق حسن وراح نستكشف داخل البستان، وان شاء الله نلقى لنا لو اثر بسيط. خليكم وين، راح البس معداتي والبس جفوفي واشد الكاميرا الكوبرا. هيا بنا. طبعا يا شباب، مثل ما تشوفون هسه راح اشد الكاميرا الكوبرا لان والله العظيم كلش خايفين وراح تكون كلش خطورة. واي شيء تشوفون بالمقطع، تشوفون اي تحرك، اي شيء غريب، اكتبوا لنا بالتعليقات، لان مرات احنا ما ننتبه يا شباب وخاف تكون حياتنا تكون بخطر. بس راح البس، خليكم ويانا. والله العظيم يعني اتوقع السلاح كلش له دور كلش كبير بمغامراتنا، بس للاسف فقدناه. وان شاء الله راح اقدم شكوى، ولان السلاح مسوي برخصاني وقدمت طلب، بس ان شاء الله يردون علي مركز الشرطة ويرجعوا لي سلاحي لان كلش يفيدنا بالمغامرات. مثل ما تشوفون هسه راح نكمل، لازم نستعجل قبل يصير دينا الغروب، لان يا شباب دخول المقبرة ودخول البستان ودخول المكانات المسكونه بوقت الغروب وقت الصلاة يعني شيء كلش خطر، والكل يعرف هذا الشيء. فمثل ما تشوفون هسه راح تكون ويانا، وان شاء الله نلقى الساحر ونبطل السحر داخلها حتى ما تتاذى العالم بالمقبره. خليكم ويانا. طبعا يا شباب، مثل ما تشوفون هسه انا صديقي حسن راح نغامر داخل البستان، ولازم نلقى الساحر حتى يبطل السحر داخل هاي اللعابه. وان شاء الله ما راح نغادر المكان الا نلقانا لو اثر بسيط يدلنا على الساحر حتى نقضي السحر داخل هاي اللعبة. خليكم ويانا. وطبعا مثل ما تشوفون هسه مستمرين، ويا شباب اليوم المغامرة كلش راح تكون خطره، لان اليوم لازم نلقى الساحر، لازم نلقاه حتى نبطل السحر داخل هاي اللعابه، لان تعرفون خطيه وهواي عالم تتاذى بسبب هذا السحر. اللي ما شاف المقطع مال هاي اللعابه لما لقيناها راح تلقون رابط بالوصف، مقطع كان كلش خطير داخل المقبرة المسكونه، فالما شافه يروح يشوفه ويفتهم السالفة كلها وشنو احنا سببنا اللي خلانا اليوم نجي للبستان وندور على الساحر. يلا حسن ويانا. وهسه يا شباب احنا داخل البستان المسكون، ومثل ما تشوفون صاحبي ذاك اليوم انضرب هنا، فهسه راح نتقدم بالبستان، يعني نخلي مكان مكان حتى ما يضيع علينا اثر، وان شاء الله نلقى لنا شيء يدلنا على الساحر. مثل ما تشوفون هسه انا صديق حسن، حسن فصل عن ندور بغير صفحة، وان شاء الله نلقى لنا شيء، نلقى لنا اثر اي شيء يدلنا للساحر يا شباب. فهناك مرة ذاك اليوم انضرب صديق هناك، انفصلت عنه، والساحر اكيد يعني يكون موجود هنا، فلازم ندور بدقة. ويا شباب مثل ما تعرفون لان اليوم لا السلاح ويانا لا جايبين اي شيء، فاكيد راح تكون مغامراتنا جدا خطره، بس ما راح نستسلم وندمر كل الاعمال السحريه يا شباب. مثل ما تشوفون يا شباب والله شكله مرعب هذا، يخوف. ها ها شنو ايش لقيت؟ بطل ها المي. اكيد الساحر يكون موجود هنا شباب. انهم حتى البطل يعني نظيف، لا متدمر لا شيء، لا مستحيل، اكيد يكون الساحر هنا موجود. حسن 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 دير بالك، تعال تعال باوع، تطلع بذاك الجانب، ايش يصير عندك صحني. ايش بقي بقي مكانك، بقي بس انفصل بذاك الجانب انفصل. يا شباب جينا هذا الاثر بانه الساحر موجود هنا، فراح نستكشف. والله راح تكون مغامرات جدا خطره اليوم. حسن دير بالك، اسمع صوت. حسن حسن. بسم الله الرحمن الرحيم. شباب، شباب، جاي نسمع اصوات والله العظيم. ها، هاي شنو هذا الابيض يا شباب؟ ذاك الشيء الابيض ما اعرف شنو. لا لا، حسن، دير بالك. حسن، جاي اسمع صوت. دير بالك، دير بالك. انت ذاك اليوم وين ضربت؟ هناك ذاك اليوم ضربك؟ ذاك الجانب؟ يا شباب، يصير خطورة اكثر واكثر لان قمنا نسمع اصوات ولقينا هذا البطل مال ماي، اكيد يدل بانه ساحر موجود. فخليكم ويانا، راح نتقدم اللي قدام ونشوف وش يصير. انا نقول لكم، خليكم ويانا. الرحيم. شباب، ذاك ضبع. شباب، مثل ما تشوفون، بسم الله الرحمن الرحيم. تعال حسن، تعال حسن، حسن، حسن. شباب، مثل ما تشوفون ذاك ضبع جاي يركض. حسن، دير بالك حسن. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شباب، تعال تعال، بالك بالك بالك، يا علينا هذا. شباب، ذاك ضبع مثل ما تشوفون. بسم الله الرحمن الرحيم. حسن، دير بالك. حسن، حسن. نعم، حتى السلاح ما جاب لنا. شباب، حسن، صور صور، قرب عليه، صور صور بتليفون، قرب عليه بسرعة بسرعه. شباب، مثل ما تشوفون هذاك ذيك واويه، ما اعرف شنو. شباب، بسم الله الرحمن الرحيم. شباب، حسن حسن حسن، دير بالك. شباب، اكيد الساحر يكون موجود مثلا ودازني. حسن، رجع الكاميرا، صور صور. شباب، مثل ما تشوفون ذاك. حسن حسن حسن، فيك. تعال تعال حسن، تعال. دير بالك محمد، دير بالك. يا شباب، ما اعرف، اكيد الساحر يكون دازهن. مثل ما تشوفون جاي دورن، جاي ترى دار مدارنا. هذا هنا شباب، ثلاثة. حسن، ذاك واحد وذاك واحد وراه. لا يا شباب، لا يكون الساحر دازهن. يا شباب، مثل ما تعرفون لا جايبين ولا السلاح ولا جايبين اي شيء، وراح تكون جدا خطره. واقف ترى علينا حسن. لا. دير بالك محمد، دير بالك. يا شباب، جنة علينا. حسن، تعال تعال تعال. يا شباب، مثل ما تعرفون التمن علينا، طلع علينا من ذاك الجانب تقريبا بالخمسه، خمس واويات. تعال حسن، تعال. يا شباب، بدأ يصير اخطر اخطر، اكيد راح نغادر المكان. حسن، دير بالك حسن. دير بالك، ترى من هناك وين راحن؟ دير بالك تعور. يا شباب، مثل ما تشوفون اجمل علينا من هناك تقريبا بالخمس واويات، سته، ما اعرف واو، ما اعرف ذيب، ما اعرف شنو. بسم الله الرحمن الرحيم. اقول لك واحد يمكن اختفى هنا. انا حسن، دوك دوك دوك، طلع الشارع دوك. حسن، طلع الشارع، عبر على المقبره ذاك. حسن حسن، ذاك. يا شباب، مثل ما تشوفون ليش مغامرتنا صار اخطر واخطر. ويا شباب، اكيد الساحر هذا يكون موجود هنا، لان مثل ما تشوفون انهد علينا من ذاك الجانب بالاربع واوات خمسه، وخاف يهجمون علينا واحنا ما جايبين لا سلاح ولا شيء. ذاك ذاك حسن، ذاك واحد. صور صور، ذاك ذاك ذاك. شباب شباب، صور، قرب قرب عليه، قرب قرب قرب. ذاك عبر منك، ذاك ذاك. بين حسن، بين؟ لا. والله خطف شيء من هناك. يا شباب، اجى السردين يغرب، وانا قلت لكم مثل السردينة تغرب الجو يختلف وصار كلش خطر مغامرتنا. فما اعرف هسه راح نكمل ونبحث عن الساحر حتى ندمر هذا السحر. ما اعرف نغادر المكان، الله اعلم. بدأت مغامرتنا كلش تصير خطره، لان يا شباب اكيد دز علينا كلاب ودز علينا كل شيء، فلا يكون الساحر موجود، وكلش بدينا نخاف. ومثل ما تشوفون اليوم ما نغادر المكان الا نلقاه وندمر هذا السحر. حسن، اللعابه، الا ندمر السحر اللي يكون داخل هذه اللعابه يا شباب، حتى ننقذ ارواح العالم والسحر اللي مسوي. فمثل ما تشوفون هذا علينا كلاب السابه. يا شباب، هاي الكلاب كلش خطره، يعني اذا تلزمنا تقطعنا تقطع، واحنا لا جايبين ولا سلاح، لا جايبين ولا شيء. فيا شباب، والله بديت بحيره وبديت ادوخ، فلازم. حسن، اسمع الصوت. يا شباب، نفس الصوت كان طلع عندنا الساحر موجود والله العظيم. حسن حسن، بسم الله الرحمن الرحيم، لا يكون موجود الساحر. شباب، اسمع الصوت. لا بالك حسن. يا شباب، سمعون صوت؟ حسن حسن، خليكم ويانا شباب، راح نتجه ذاك المكان ونشوف، اكيد يكون هناك الساحر لان سمعنا صوت من ذيك الجانب. خليكم ويانا يا شباب. مثل ما تشوفون هسه راح نتجه بنهايه البستان، لان بدات كلش تصير خطره، وخاف تهجم علينا واويه، خاف يهجم شيء، لان المكان صار كلش خطر وما طول هد علينا الكلاب السائبه او الواويه او الذئب، ما عرفنا شنو. ومثل ما شفتوا بعينكم وشفتوا بالكاميرا راح تكون كلش خطره، فراح نتجه حتى نلقى الساحر وان شاء الله نبطل السحر. خليكم ويانا. تعال حسن، تعال. مثل ما تشوفون يا شباب هسه متجهين بنهايه البستان، بدأت تصير مغامرتنا كلش خطره، لان يا شباب ليكون هذا مسوي لنا كمين. والله العظيم حسيت بانهم مسوي لنا كمين وداز علينا ماويات حتى ياكلنا، لو يسوي لنا شيء لو ياذنا. واليوم احنا ما جابنا ولا سلاح، فراح نتجه وان شاء الله نلقاه. يلا حسون، يلا استعجل استعجل. مثل ما تشوفون هسه راح نتقدم. اتوقع يا شباب هذاك البستان، هذول النخلات لما تشوفوهن، حسن صور هنا، خلي بينهن هاي النخلات اللي تشوفوهن وراهن كل شيء ماكو، صحراء يعني. فراح نوصل للمكان ونشوف. هل الساحر يكون هناك مسوي مخيم، مسوي شياتين بانه هجم علينا كلاب السائبه وش ما ادري احنا جايين، يعني مثلا ناصب كاميرات مراقبة بالبستان، ناصب شيء، فراح نتقدم ونتاكد بنفسنا ونشوف هاي الكلاب السائبه من ندتها علينا، فخليكم ويانا يلا حتى ننطلق. لا ذاك شنو؟ ذاك كان شخص قاعد. حسن صور صور. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شوف ذاك الشيء؟ ايه. ذاك كان قاعد ما اعرف شنو. تعال خلينا نتقدم خلينا نتقدم. اوف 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 تعال يا جماعة علينا تعال. يا شباب ذاك ما اعرف واو قاعد ما اعرف شكل على شكل غوريلا والله ما اعرف شنو السالفة. تعال حسن تعال تعال. هون بديت تصير اخطر واخطر. يهجمن علينا ذن الكلاب السائبه. راح نتقدم. طبعا يا شباب مثل ما تشوفون وصلنا لنهاية البستان والحمد لله شكر كل شيء ما تبين عندنا. يا شباب مثل ما تشوفون هسه احنا داخل نهاية البستان. حسن صورها مثل ما تشوفون، ومثل ما تشوفون بيصير اخطر اخطر. يا شباب صدق حسن محمد! حسن حسن. بسم الله الرحمن الرحيم. شباب مثل ما تشوفون طلع لنا صوت ذيب، صوت واو ما اعرف شنو. بسم الله الرحمن الرحيم. حسن اركض بالك حسن حسن. يا شباب حسن اركض حسن اركض اركض. يا شباب مثل ما تشوفون أوه. مثل ما تشوفون سمعنا صوت ذيب ما ادري واوي ما اعرف شنو، لازم نغادر المكان. اكيد الساحر مثل ما تشوفون قلت لكم الساحر موجود. فهسه راح ننهي الفيديو، لازم نغادر وانتظر المغامرة القادمة. راح اجيب وياي الساحر وراح اجيب وياي كل شيء. انتظروا بالمغامره القادمة. سلام.